يقول لي البحر: أقبل أيا ابن الحياة إلي. يقول لي البحر: أقبل أيا ابن الحياة إلي، وخبئ دموعك يا شاعر الوجد في راحتي. سأبسط موجي إليك، فبح بالذي ضج قلبك منه، فخبأته عن عيون النجوم، وجئت لتلقيه قبل أن تعلم الياسمينة في. تعال لحضني، فحضني خازن أسرارك الأزلي. ودعك من الغانيات، ففي حضنهن نصال الظنون، ومهما فرشت لهن الوريد ورودا، فلست بجان سوى الشوك ينخز جرح القصيدة، يهرق دمع الحروف على الورق المرمري. وأنت كما قد عرفتك كالنسر، لا ترتضي غير أوج الجبال، وأنت الطليق بدنيا الخيال، وفي كل واد تهيم لتنثر عطر الجمال. فليس سواي حبيب يهيئ كل الذي تبتغيه، لكي ما تحلق دون قيود ودون نصال. أنا يا صديقي الصديق الوفي، ألم تر ما بين موجي وشطي منذ قديم الزمان من العشق والوله القدسي، وما بين أشرعتي والنوارس من ألفة لن تراها ولو عشت 1,000,000 عام بعالمك الهمجي، وما بين شمس الغروب وبيني تشاغل قبل التوحد عيني، وتلثم خدي تذكي أوار الصبابة في شفتي، كأن حبيبان لم يستفيقا من السكر من مشرق النور حتى يحين الرحيل، وتخلع فوقي رداء الأصيل، فأسترها بين جفني، أحنو عليها فتحنو علي. وحين يطل الصباح علي بوجه ضحوك، وتشرق بين أصابعه في سمائي، أراها على عرشها كالأميرات تنظر نحوي بطرف خفي. أنا يا صديقي أثور وأهدأ، لكنني لا أخون.
أنا يا صديقي أثور وأهدأ لكنني لا أخون، وإني أرى فيك نفسي إذا ما فرحت، وإما حزنت، وإما تمردت حد الجنون. سأعطيك مني المداد ومن نخلي المشرئب بالقلم، ومن شاطئي ورق الأمنيات، ومن صوت موجي شجي النغم. فإني كما قد علمت السخي، سأعطيك دفئي وطهري وعمقي، فغص في واقطف من الدر ما شئت، كيما تطوق جيد القصيدة تلبسها تاجها الليلكي. فخلد بشعرك قصة طفل أتى منذ 50 بحرا وفاصلتين، يصرخ يبكي على لعبة سلبتها شقيقته، كسرتها فلم ينتصف لمدامعه أبواه، ولكنما وبخاه. فأهديته نورسا كان يلهو بأفقي، فطار به للفضاء البعيد، وعاد إلي وقد مر عمر بثوب جديد. على شعره يضحك الياسمين، وتبكي على شفتيه الورود. فكان برغم التجاعيد، رغم الخريف الذي امتد في كبرياء إليه كما أبصرته عيوني، ذات الصبي الشقي. نظرت لعينيه أسأل عن ذا الغياب الطويل، فقال: حديث يطول يطول، وعمر تدحرج بين الفصول، فكيف سأشرح يا بحر ما ناء عن حمله طفلك الآدمي؟ وكيف أقدم بين يديك اعتذاري، وذنب اغترابي لما يزل عالقا في إزاري؟ فيا كم جعلت المرافئ داري، وكم لفظتني، فعدت كما قد تعلمت منك الأبي الأبي. ولم تغرني كل هذه البلاد التي قد نزلت برغم سناها، ولم تغرني كل هذه البلاد التي قد نزلت برغم سناها، ولا حولت وجهتي عن بلادي رغم لظاها، ولم تنسني نيلها الحرة، كلا ولا ذرة من ثراها العصيب. ويا كم عشقت، ويا كم عشقت،
وكم راودتني الجميلات عن حسنهن ولكنني اخترت أنبلهن فأسكنتها في الضلوع. هو الحب يا بحر إما تملكنا ليس منه هروب وما من رجوع. هو الحب يجمع غربا بشرق وشرقا بغرب. فيا ليت يا ليت كل امرئ سار فوق التراب يحب. ولكن قابيل كاد فلم يستطع أن يواري جسم أخيه. وإخوة يوسف كادوا فألقوه في الجب فردا وجاءوا أباهم عشاء. فيا لدموع أبي كذا شاء ربك للناس أن تتغيرا. كذا شاء ربك للناس أن تتغيرا. للأرض أن تلبس الحزن يا بحر ثوبا تلطخ بالدم تخلع ثوب السلام النقي. يحدثني البحر حتى يحين الغروب. يحدثني البحر حتى يحين الغروب. أودعه ثم أمضي وأتركه كي يحدث غيري أحاديث تغري. وأتركه كي يحدث غيري أحاديث تغري. ما لم يقله البحر. شاعر دكتور جمال مرسي. تاريخ التسجيل 10/5/2021.